منا راح ينطلق موعدنا. سهراية. لقاء كل النجوم. ما يضحكوا ضحكوا. وحفظوا هذا التوقيت زين. يقولون رجلي خير. الصراحة والعفوية. بتشيت حرام عليك. ميحانة ميحانة يرجع يا حبيبي. تكذب علي لو صدق. سهراية كل خميس الساعة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق. تكمل لمتنا.